مرحبا اصدقائي وصديقاتي، شلونكم؟ مثل ما تعرفون، انا صار لي فترة مقطوع عن اليوتيوب، وحبيت اسوي هذا الفيديو على السريع الى ان نجهز المحتوى الجديد اللي وعدتكم به قريبا. مثل ما تعرفون، The Voice و The Voice Kids رجعوا على ال MBC. حاليا يتم تصوير البرنامج، التصوير راح يكون بالاردن. مثل ما تعرفون، لجان التحكيم حسب ما تم اعلانها على الصفحات الرسمية للبرنامج راح يكونون من The Voice الكبار: ناصيف زيتون، رحمة رياض، والفنان أحمد سعد. أما بالنسبة ل The Voice Kids فراح يكونون الفنانين بلجنة التحكيم هم الشامي وداليا مبارك والفنان المصري رامي صبري. أتمنى منكم تكتبوا لي رأيكم بالتعليقات بالبرنامج، المواسم السابقة والمواسم الحالية، وشنو رأيكم بلجنة التحكيم؟ وهل لجنة التحكيم بالنسبة لكم هي اللي تحدد انه انتم راح تشوفون البرنامج او لا؟ احب اعرف انتم ليش تتابعون البرنامج، هل انه تحبون تسمعون موسيقى واغاني؟ هل انه انتم تحبون اللجنة اللي قاعدة تقيم المواهب؟ او انه انتم تحبون تكتشفون مواهب جديدة؟ يهمني رأيكم، اكتبوا لي بالتعليقات، واكتبوا لي اذا تحبون تشاركون بهيك برامج او لا. تحياتي.